لبي لها الطلب، رح اخذ كل اللي بدي اياه. انت قادرة على كولونيل؟ عندها كل المعطيات لحتى تجذب أتخن رجال. خايف عليك. الفترة اللي جاية رح تكون حامية. شو الخطة؟ قولها في سر حيكون بيني وبينك. راشد فل، بترجاك تفل. وبالعنفوان والشهامة عنده قلب كبير قادر يحبها بجنون. إذا بدي أقتلك ما في شيء بيمنعني أقتلك. فإذا ليش ما بتقتلني زكريا؟ باب إدريس كل يوم 6:30 المساء على LBCI دراما.